يقول يزيد بن قعنب: كنا جلوسا في الكعبة المشرفة مع العباس بن عبد المطلب ومجموعة من بني عبد العزى، إذ جاءت فاطمة بنت أسد وقد حملت ل9 أشهر كاملة، فوقفت في المستجار ورمقت السماء بطرفها وهي تقول: اللهم إني مؤمنة بكل ما نزل من عندك وبكل ما جاء به رسلك وكتبك، وإني مصدقة بكلام جدي إبراهيم الخليل وبما جاء به. اللهم فإني أسألك بحق إبراهيم الخليل الذي بنى هذا البيت، وبحق المولود الذي في بطني، إلا ما سهلت علي ولادتي. فيقول: وإذا بجدار الكعبة ينشق إليها وتدخل، فتعجبنا من هذا الأمر فأسرعنا إلى باب الكعبة لنفتحه فلم ينفتح لنا، فعرفنا أن هذا الأمر من الله عز وجل. صل على محمد. ومكثت هناك فاطمة بنت أسد رضوان الله عليها 3 أيام بلياليها، وقد شاع هذا الخبر عند أهل مكة بحيث تجمهروا وتجمعوا ليروا متى وكيف تخرج فاطمة بنت أسد. فيقول: بعد أن مضت 4 أيام في اليوم الرابع خرجت فاطمة وهي تحمل بين يديها طفلا وجهه كفلقة القمر، وهي تقول: إني أفتخر على من سبقني من النساء، فلقد عبدت آسيا بنت مزاحم ربها في مكان لا يحب الله أن يعبد فيه إلا اضطرارا، وقد فضلني الله على مريم ابنة عمران، إذ لما جاءها المخاض قال لها الله: هزي إليك بجذع النخلة يساقط عليك رطبا جنيا، وإني مكثت 3 أيام أأكل وأشرب من رزق الجنة. وقبل أن أخرج هتف هاتف بالسماء قال: يا فاطمة سميه عليا، فهذا علي وأنا العلي الأعلى. فطوبى لمن أحبه واتبعه، وويل لمن أبغضه وحاربه. نحمد الله عز وجل أننا جعلنا من محبي أمير المؤمنين سلام الله تعالى عليه. إخواني، هذه المكرمة وهذه الكرامة لأمير المؤمنين التي لم يسبق لأحد أنه ولد في الكعبة، ولن تكون هذه الكرامة لأحد بعد علي عليه السلام. ولنا أن نتساءل: لماذا الله سبحانه وتعالى فتح جدار الكعبة لتدخل فاطمة بنت أسد إلى الكعبة وتضع وليدها المبارك سلام الله عليه؟ إخواني، نحن في أي شهر؟ هذا يا شهر احنا فيه، هذا شهر رجب، ورجب يسمى برجب الأصب،
لماذا؟ لأن الرحمة تصب فيه صبا. فولادة أمير المؤمنين سلام الله عليه في الكعبة المشرفة إنما هي مصداق من مصاديق رحمة هذا الشهر، من مصاديق رحمة هذا الشهر المبارك، لأن أمير المؤمنين سلام الله عليه رحمة للعالمين. إخواني، هذا الشهر شهر الرحمة، شهر العطاء الإلهي، ونحن نقرأ وإياكم، ومستحب لنا أن نقرأ عقب كل صلاة دعاء: يا من أرجوه لكل خير وآمن سخطه عند كل شر، يا من يعطي الكثير بالقليل، يا من يعطي من سأله. وهذه كلها قواعد إلهية. أحبتي أعزتي، في هذا الدعاء معنى عظيم. كيف يتعامل الله مع خلقه؟ يتعامل على هذا الأساس وعلى هذه القاعدة: يا من يعطي من سأله ومن لم يسأله ومن لم يعرفه. بأي قاعدة؟ تحننا منه ورحمة. تحننا منه ماذا؟ ورحمة. فإذا نحن نعيش برحمة الله سبحانه وتعالى، ومن رحمة الله أن وهب لهذه الأمة أمير المؤمنين سلام الله عليه. من رحمة الله على خلقه وعلى عباده أن جعل في هذا الوجود علي بن أبي طالب عليه السلام. نعم، في الحديث: لو اجتمع الناس على حب علي بن أبي طالب لم يخلق الله النار. أي رحمة أكبر وأعظم من هذه الرحمة؟ لو اجتمعت الناس على حب علي أمير المؤمنين لما خلق الله النار. يعني أمير المؤمنين سلام الله عليه هو المنجي والمخلص من نار جهنم. بعد اللهم صل على محمد.